بعدني احبج ولهسه افكر بيج. متزوجة وما مقتنع تتزوجين، ما ماتن بعدهن ذيج الايام، بعد ببالي صوتج من تضحكين، يم شباك الغرفة لهسه تانيج، انتظر واعرفج ما تمرين، واتخيل مراسيلج كل يوم، ذيج السوالف حلوة من تحجين. راح اقلج ليش اعيش اوهام، والله لهسه ما مقتنع ترحين. تفارقنا بوقتها وقلت راح تعود، انتظر واخطبج من ترجعين. انزفوج غفلة ومن وراي كلها تدري وبس انا انتظر تدرين. حتى اهلي قالوا لي يمتى راح نروح، خطية امي حاسبتج الي تصيرين، خطية امي حاسبتج الي تصيرين. اخذها مني كلش بعدها، راحت لكن بقلبي بعدها، ما احب ولا اتزوج بعدها، انتظرها لحد ما تصير لي.